Dans la séance, on va démontrer l'équation de Michaelis. On va dire les différentes représentations les مهمين عندي في الكور. Donc بالنسبة لهاد démonstration خصني نكون عارفها. Les démonstrations اللي غادي ندير خصني نكون عارفهم. Les représentations خصني نكون عارفهم. يعني أي حاجة اللي غندير دابا essentiel يعني خصني نكون ديجا عارف. Alors نبداو هنايا. عندنا en cas général enzyme plus substrat. تكون عندي واحد لو كومبلكس enzyme substrat. Après enzyme substrat غيعطيني في الاخر enzyme plus produit. C'est bon. Alors la réaction enzymatique سهله. عندنا milieu réactionnel فيه enzyme وفيه substrat. في واحد ليطا غيتكون عندي enzyme substrat هذه كتسمى ليطا ou bien état transitoire واضحه. alors كيتكون واحد لو كومبلكس انزيم سبسترا واضحه كيتكون كومبلكس انزيم سبسترا. ابري هذاك الانزيم كيشد هذيك السبسترا كيحولها لبرودوي. ابري ملي كتحول برودوي كيتليبيغا هذاك البرودوي وتيتليبيغا الانزيم. يعني او بلس اس او اس او بلس برودوي. شاك رياكسيون قلنا كيف شرحنا في داك في اللي قبل. Chaque réaction caractérisée par une constante de vitesse. إذا من هنا لهنا أشنو قلنا؟ هي K plus 1. من هنا لهنا K moins 1. ومن هنا لهنا غتزاد واحد كونستانت أخرى غتسمى K plus 2. سي بون؟ ألوغ هنا كتعطينا حيت هادي رياكسيون. إذا كونستانت دو فيتيس. كاين اللي غيدير K1 K2 K3 حتى هي صحيحة. حنا معندناش المشكل. مزيان. ألوغ دابا هذه رياكسيون سي بون. حنا فين كنخدمو في هاد لا سينيتيك ميكانيين تنخدمو ديما في لا فاز ستاسيونير. دونك في لا فاز ستاسيونير تما فين كنحدد لا فيتيس انيسيال. دابا هاد لوبجيكتيف ديال هادشي شنو هو؟ باش تعرف لوبجيكتيف ديال هادشي غادي نحدد ليكسبرسيون ديال الفيتيس انيسيال اشنو كتساوي. قبيل في لا سيونس اللي في لا سيونس اللي قبل عطيتك البرودوي بارابور لو طون ووريتك الطريقه باش كتحسب في اي. دابا غادي نشوف ليكسبرسيون ديالها يعني غنديمونطريو عليها. سي بون. وباش غادي نديمونطري على هاد لا فيتيس ديما في لا فاز ستاسيونير. الوغ بوندون لا فاز ستاسيونير دونك بوندون هاي دونك بوندون لا فاز ستاسيونير دونك بوندون لا فاز ستاسيونير pendant la phase stationnaire يعني les conditions كيتسموا les conditions de Michaelis اشنو تيكون عندنا les conditions de Michaelis. قلنا تتكون عندنا الكونسونطراسيون ديال السبسترا كبيره بزاف بارابور لونزيم. سي بون. واشنو قلنا بلي الكونسونطراسيون ديال او اس اش كتكون كونستانت. مزيان. سي بون. دابا الكونسونطراسيون ديال او اس الا بغيت نحسب لا فيتيس ديال هاد لا رياكسيون نقدر ندير الديريفي ديال او اس بارابور لو طون فيتيس. اذا الا درت الديريفي ديال او اس في هاد لا فاز ستاسيونير بارابور دونك كونسونطراسيون نورمالمون كونسونطراسيون بارابور لو طون شنو غتكون كتساوي؟ في هاد لا فاز ستاسيونير الكونسونطراسيون ديال او اس راها كونستانت والديريفي ديال كونستانت زيرو. اذا بصيغه اخرى اللي خصك تعقل عليه في لا فاز ستاسيونير ان لا فيتيس ديال هاد لا رياكسيون كتكون زيرو. سي بون. ماشي كتكون زيرو يعني لا فيتيس ديال الفورماسيون ديال لو كومبلكس او اس كتكون تقريبا نول. سي بون. دابا غادي نمشيو دقه دقه. سير معايا دابا لا فيتيس الاولى لا فيتيس. دونك سير معايا لهاد لا رياكسيون هادي او بلس اس غتعطينا او اس. دونك لي رياكتيف هي او بلس اس هما او بلس اس واضحه. دونك الا بغيت نحسب لا فيتيس شنو قلنا؟ كنشد الكونستانت دو فيتيس كنضربها في لي رياكتيف.
اذا لا فيتيس الاولى غنسميها في 1 هي الكونستانت دو فيتيس اللي هي ك بلس 1 سي بون مضروبه فاش في الكونسونطراسيون ديال او في الكونسونطراسيون ديال اس. ها هي كونسونطراسيون ديال او في الكونسونطراسيون ديال اس. مزيان عطيني لا فيتيس الثانيه من هنا لهنا، يعني هذه رياكسيون خصني نحسب لها حتى هي الفيتيس ديالها. عندنا الا مشيت من هنا لهنا غيولي هذا هو الرياكتيف وهذا هو البرودوي. اذا الا بغيت نحسب لا فيتيس ديال هاد لا رياكسيون غناخذ الكونستانت ونضربها في لي رياكتيف. اذا هي ك موان 1 مضروبه فاش في لو كومبلكس او اس. مزيان عندنا واحد لا فيتيس الثالثه اللي هي هذه. اذا او اس يقدر يتحول في الاخر يعطيني او بلس بي. واضحه؟ اذا هذا رياكسيون كاركتيريزي بار ك بلس 2. اذا الا بغيت نحسب لا فيتيس ديال هاد لا رياكسيون غناخذ كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف ونضربها في كونستانت فيتيس. اذا غنسميها في 3. اش كتساوي؟ هي ك بلس 2 مضروبه في لو كومبلكس او اس. سي اذا دابا اش كيبان لينا؟ او بلس اس كتعطي او اس. اذا هذه رياكسيون ديال اش؟ داسوسياسيون. رياكسيون داسوسياسيون ديال او مع اس باش عطاتنا او اس. يعني هاد في 1 حسبت هاد الفيتيس، اذا هذه غتسمى فيتيس داسوسياسيون. واضحه؟ فيتيس داسوسياسيون حيت او تلصق مع اس عطاني او اس. مزيان الا مشيت من هنا لهنا اش كيبان لينا؟ او اس تفرق وعطاني او بلس اس، يعني فيتيس دو ديسوسياسيون. سي بون فيتيس دو ديسوسياسيون. الا جيتي تشوف هنا او اس عاوتاني هنا تفرق تحول سبسترا، مهم تفرق عطاني او بلس بي، يعني حتى هنا ديسوسياسيون. يعني سوا هاد لا رياكسيون من هنا لهنا اولا من هنا لهنا بجوجهم دي رياكسيون دو ديسوسياسيون. اذا هذه رياكسيون داسوسياسيون، يعني غادي نقول فيتيس داسوسياسيون. ها هي فيتيس داسوسياسيون. فيتيس داسوسياسيون غير تبع معايا فيتيس داسوسياسيون. ولا لاحظتي معايا هذه فيتيس دو ديسوسياسيون الاولى وهذه فيتيس دو ديسوسياسيون الثانيه. اذا الا بغيت نجمعهم انايا كاملين بحال غنقول في توتال ديالهم بجوج، حيت او اس يقدر يديسوسيا ويعطيني او زائد اس، ويقدر يديسوسيا ويعطي او بلس بي. يعني الا بغيت لا فيتيس دو ديسوسياسيون اون كا جينيرال غنجمع الاولى زائد الثانيه، يعني غنجمع هذه زائد هذه. اذا غندير هي في 1 بلس في 2 شنو تتساوي لينا؟ اذا في توتال شنو تتساوي؟ هي ك موان 1 مضروبه في لو كومبلكس او اس هذا زائد اش ك بلس 2 مضروبه في لو كومبلكس او اس. اذا هذه هي لا فيتيس دو ديسوسياسيون. هاي غادي المهم حتى الاخر نكتبوها. اذا اش كيبان لك؟ او اس غنعمل بها. ها هي او اس كونسونطراسيون عامل الك موان 1 بلس ك بلس 2. اذا هذه هي لا فيتيس de dissociation. La vitesse de dissociation. C'est bon? C'est bon. D'abord, عندنا vitesse d'association ها هي، vitesse de dissociation ها هي V total. ها هي V total. ها هي V total. وهنايا عندنا vitesse d'association. غنسميها سيميون، نسميها هي V. ها هي vitesse d'association V total. هاي نسميو vitesse de dissociation. D vitesse de dissociation. مزيان دابا في هاد ليطا هادي، في هاد ليطا تتكون عندنا لا فيتيس نول زيرو. يعني في لا فاز ستاسيونير، يعني الا جينا نشوفو هنا في لا فاز ستاسيونير راه غتكون عندي لا فيتيس داسوسياسيون كتساوي لا فيتيس دو ديسوسياسيون. سي بون؟ دونك الا كانت عندي لا فيتيس داسوسياسيون كتساوي لا فيتيس دو ديسوسياسيون، هنا غادي نعوض. شوف معايا، اذا في هاد ديما كنحسب في لا فاز ستاسيونير بوندون لا فاز ستاسيونير. دونك في لا فاز ستاسيونير راه قلنا الكونسونطراسيون ديال او اس راه كتكون كونستونت. اذا الا بغينا نحسبوا لا فيتيس راه زيرو. اذا سينيفي كو دونك دون لا فاز ستاسيونير ou bien pendant la phase stationnaire ها هي pendant la phase stationnaire
بوندون لا فاز ستاسيونير شنو تيكون عندنا؟ راه قلنا بلي دي ديال بي بيان دي ديال او اس يعني لا فيتيس شنو تتساوي؟ هي لا فيتيس داسوسياسيون زائد لا فيتيس دو ديسوسياسيون. وقلنا في لا فاز ستاسيونير راه هذه كتساوي زيرو، اذا هذه كتساوي زيرو. اذا الا حولتي هذه للطرف ناقص باردون ناقص لا فيتيس دو ديسوسياسيون، اذا هذه الا حولتيها للطرف الاخر غتولي في ا كتساوي في دي. اذا حنا بصفه عامه من الاخر غادي نجي وغادي نكتب بوندون لا فاز ستاسيونير في ا كتساوي في دي، وغنرجع نعوض في ا ها هي ك بلس 1 مضروبه في او فوا اس سي بون. اش كتساوي؟ في دي لا فيتيس دو ديسوسياسيون، المجموع ديال هادو ها هي يعني او اس ها هي او اس عامل لا ياش ك موان 1 بلس ك بلس 2 سي بون. اذا هادي ليغاليتي مزيان. هنا اش كيبان لينا؟ غادي ندير لي كونسونطراسيون في جهه و لي كونستانت في جهه. الوغ الا جبت هادي هنا ونجيب هادي هنا، اذا غتولي او اس ها هي او مضروبه في اس على او اس. جبت هذا هنا حيت هنا عندنا الضرب وهنا عندنا الضرب، جبت هذا هنا وهذا غنجيبو هنا. اش كتساوي؟ هي ك موان 1 بلس ك بلس 2 على ك بلس 1. واضحه مزيان؟ او فوا اس على او اس فاش فكرتنا؟ الا شفتي معايا في السينيتيك انزيماتيك اللي شرحت، راه او فوا اس على او اس راه هي ك دي كونستون دو ديسوسياسيون، راه هي ك دي سي بون، راه هي ك دي. اذا دابا ولات عندنا ك دي راه هي او فوا اس على او اس، واللي هي عاوتاني ك موان 1 بلس ك بلس 2 على ك بلس 1. اذا هاد ليكسبرسيون هادشي كامل في لاسينيتيك انزيماتيك في لاسينيتيك ميكايليان هادي هي اللي كتسمى ك ام. اذا ك ام هي كونستون دو ديسوسياسيون. كونستون دو ديسوسياسيون هي او فوا اس على او اس اللي هي ك موان 1 بلس ك بلس 2 على ك ام سي بون. اذا هادي كامله غنعوضوها بك ام، ما غنبقاش نكتب هادي كامله، غنولي نكتب غير ك ام. اذا عقل معايا على هاد ك ام، حنا غادي نرجعوا ليها ابخي. اذا نكملوا هنا، اذا عندنا او فوا اس، عقل على هاد ديمونستراسيون مزيان، كتعطي على او اس اش كتساوي؟ هي هادي كامله قلنا غنعوضوها غتولي هي ك ام. مزيان. ندير النشر ديال هادي جداء الطرفين بجداء الوسطين، تعطيني او مضروبه في اس اش كتساوي لينا؟ ك ام فوا او اس سي بون. اذا هنا عندنا هاد ليغاليتي هادي، دونك من هاد ليغاليتي هادي شنو غادي ندير؟ هاي ليغاليتي الاولى عقل عليها مزيان. اون دابا ندوزو ل او توتال. او توتال في لو ميليو رياكسيونيل الكونسونطراسيون ديال او توتال. دابا الا جينا نشوفو في الميليو رياكسيونيل اشنو عندنا؟ سهله. الا جينا نشوفو في الميليو رياكسيونيل عندنا او وعندنا او مع سبسترا. هادشي اللي كاين، غتلقى او مع سبسترا، سوا غتلقى او ليبر ها هي، سوا غتلقى او ليبر ولا غتلقى او مع سبسترا. دابا الا بغيتي تحسب او توتال الا بغينا نحسبو التوتال ديال لونزيم راه هي او ليبر زائد او ملاصق مع السبسترا. غنعطيك مثال بسيط باش تفهمني. دابا مثلا في الميليو رياكسيونيل درنا 40 ميكروغرام ديال لونزيم، 20 بقات ليبر و20
دارت لنا فورماسيون ديال كومبلكس اونزيم سبسترا. الا قلت لك انا حسب لي او توتال، يعني او توتال شحال درت انا في الميليو، غدير 20 زائد 20 راه هي 40. اذا 40 راه هي او زيرو، يعني سواء نكتب لك او زيرو ولا او توتال راه بحال بحال. ها هي او زيرو او بيان او توتال. سي بون، عقلوا عليها. اذا في لي زيكزارسيس راه نعطيك او زيرو ها شحال كتساوي، ولا نقول لك او توتال راه لي ميم بحال بحال. اذا او زيرو اش كتساوي؟ هي او بلس او اس. مزيان. من هاد العلاقه جبد لي او شحال كتساوي. اذا او اش كتساوي؟ او الى هاي او توتال كتساوي او زائد او اس. الا بغيتي او نحولو او اس للطرف الاخر، غتولي هي او توتال ناقص او اس. مزيان، ناقص او اس. هاد العلاقه هادي مزيان. هاد العلاقه غنرجع وغنعوض هنا، غنعوض او بالقيمه ديالها، غتولي على هاد الشكل. او ها هي، يعني هي او توتال ناقص او اس. ها هي او توتال ناقص او اس. حنا علاش كنديرو هادشي كامل؟ انا نعطيك في الاخر شنو هو لوبجيكتيف. هادي او ها هي عوضتها بالقيمه ديالها مضروبه فوا اس، ياك؟ اش كتساوي لينا؟ كا ام مضروبه في او اس، مضروبه في او اس. سي بون، مزيان. الا نشرت هنايا غتعطينا اس في او توتال. ها هي دونك هادشي كيبقى غير ماتش اس فوا او توتال موان اس في او اس، اس او اس. سي بون. شنو تتساوي لينا؟ كا ام مضروبه في او اس. سي بون. الوغ كيبان لينا او اس هنا، او اس هنا، نجمعو او اس في طرف واحد. دونك نجمعو او اس في طرف واحد. الوغ هنا عندنا اس او اس موان، يعني كاين هنا الموان. الا درت هادي للطرف الاخر غتولي بليس. اذا غتعطينا اس فوا او توتال، ها هي فوا او توتال كتساوي هادي غنديها للطرف الاخر، غتولي ها هي كا ام فوا او اس. هادي قلنا غنديوها للطرف الاخر غتولي بلس بلس اش كونسونطراسيون اون سبسترا فوا او اس. سي بون، كونسونطراسيون اون سبسترا فوا او اس. اس ها هي فوا او توتال اش كتساوي؟ عمل هنا ب او اس، عندنا او اس هنا، او اس هنا نعمل بها. ها هي او اس عامل كا ام بلس سبسترا كونسونطراسيون اون سبسترا. سي بون. اذا هادشي كامل علاش درناه؟ فيما نعطيك شي ديمونستراسيون في هاد ميكايليس، عقل معايا، خاصك تكتب لي او اس في طرف و او توتال في طرف. من بعد ملي غادي نعطي الغولاسيون غنقول لك علاش. اذا كتب لي او اس في طرف و او توتال في طرف. اذا عندنا او توتال وعندنا او اس، يعني هذه خصني نجيبها هنايا. اذا ها هي او اس، ها هي او اس اش كتساوي؟ اذا هذه غنجيبها هنايا، عندنا هنا الضرب. اذا الا شفتها هنا غتولي قسمه، يعني غتولي هي اس توتال على كا ام بلس كونسونطراسيون اون سبسترا. سي ميو نقلب هادو اس او توتال ولا او توتال اس بحال بحال، انا غنقلبهم سي ميو. اذا او توتال مضروبه في اس بحال بحال، ضرب تبادل. لحد الان عندنا هاد العلاقه هادي مزيان. تبع معايا، عندنا واحد العلاقه كتقول قبيله فاش بغيت نحسب لا فيتيس اشنو درت؟ او اس مضروبه في درت كونسونطراسيون ديال رياكتيف مضروبه في كونستونت. مزيان. دابا ملي كنقول لك عندنا هاد الرياكسيون، عقل معايا، ملي تنقول لك او بلس اس كيف درنا قبيله؟ كتعطي او اس
وهاد او كتعطينا او بلس بي. يعني عطيني الغولاسيون، عطيني لا رياكسيون اللي عطاتنا برودوي، ماشي هادي. ها الرياكسيون اللي عطاتنا برودوي هي هادي، يعني لا فيتيس اللي غتعطينا برودوي، فيتيس اللي غتعطي برودوي. حيت ملي كنقول لك فيتيس ديال لا رياكسيون يعني سبسترا غيتكونسوما وغيعطينا برودوي. يعني ماشي سبسترا غيتكون معاه غيتكون كومبلكس انزيم سبسترا وتعاود ديسوسيا، لا، اللي غتعطينا برودوي هي هادي. يعني بهادي باش كنحسبوا حنا لا فيتيس. اذا الا بغيتي تحسب هنا لا فيتيس شنو قلنا؟ هادي كا بلس 2. اذا الا بغيتي تحسب لا فيتيس انيسيال، لا فيتيس انيسيال هنا اشنو تتساوي؟ قلنا فيتيس كونستانت فيتيس مضروبه في رياكتيف، يعني هي كا بلس 2 مضروبه في الكونسونطراسيون ديال او اس. مزيان واضحه. دابا نونسيون ديال في ماكس، نونسيون ديال في ماكس. الوغ في ماكس نفس الطريقه، ها هي نفسها كا بلس 2 مضروبه في او اس. واضح مزيان. ولكن هنا هاد في ماكس اشنو تنقصدو بها؟ في ماكس كنقصدو بها لا فيتيس سور لاكيل ولا بوغ لاكيل لا توتاليتي ديال لونزيم كتكون اكتيف. كيفاش لا توتاليتي ديال لونزيم كتكون اكتيف؟ في العوض مثلا ما غيكون عندي النص سو فورم او اس والنص سو فورم ليبر، ليبر انزيم ليبر، لا، كاع لي زونزيم اللي في لي ميليو كيكونوا سو فورم كومبلكس انزيم سبسترا. سي بون، ما كيكون عندي حتى شي انزيم ليبر. اذا ها انت غير من هاد العلاقه، غير من دماغي، او اش كتساوي؟ هادي او توتال. ها انت او توتال، او توتال شنو تتساوي لينا؟ هي او ليبر زائد او ليي، يعني او اس. واضحه كيف شرحنا؟ ها هي العلاقه باقا هنايا مزيان. ولكن قلنا في لا فيتاس ماكسيمال، يعني لونزيم اللي كيوصل لا فيتاس ملي كتوصل لو ماكسيموم ما كيبقى حتى شي انزيم ليبر، ما كيبقاش شي انزيم ليبر. سي بون، يعني كيكون لي زونزيم كاملين اللي كيكونوا في الميليو كلهم سو فورم او اس، يعني حتى شي انزيم ليبر، يعني هذا كيمشي للزيرو. يعني غتولي او توتال اش كتساوي؟ هي او اس. يعني كاع لي زونزيم او توتال ديال الميليو كلهم تيكونوا سو فورم او اس. يعني بصيغه اخرى ان، يعني هنايا بصيغه اخرى ان هذه راها كتساوي ك بلس 2 وقلنا او اس راه هي او توتال مضروبه في او توتال. سي بون، ك بلس 2 هي او توتال. هاد العلاقه هاد جوج هادو غنرجع وغنديرهم هنايا. سي بون. دابا الا شديت هاد المتساويه، الا شديت هاد المتساويه وضربت هاد الطرف ك بلس 2 وهاد الطرف ك بلس 2، ما غيتبدل والو. شديتي حاجه كتساوي حاجه، ضربتي هنا في عدد وهنا في نفس العدد، ما غاديش تبدل والو. مزيان. اذا هاي المتساويه ديالي، هاي عندنا هنايا او اس، ها هي او اس كتساوي او توتال، نكتبها هنا، هاي او توتال ياك مضروبه في كونسونطراسيون اون سبسترا على كم بلس كونسونطراسيون اون سبسترا. سي بون. شديتي هنا ضربت هنا وهنا في ك بلس 2 ما غيتبدل والو، ك بلس 2 ضربت هنا في ك بلس 2. اذا اش كيبان لينا؟ ك بلس 2 في او اس، ك بلس 2 او اس شنو هي؟ راه هي لا فيتيس انيسيال، هذه هي في اي. ك بلس 2 مضروبه في او توتال، ك بلس 2 في او اس ou bien ك بلس 2 في او توتال، هذه راه هي في ماكس. اذا هاد ليكسبرسيون غيولي على هاد الشكل هذا. هاد ليكسبرسيون غادي دونك هنا غتولي عندنا العلاقه اللي هي اذا هنا هادي هي في اي، ها هي شنو تتساوي لينا؟ هادي راه هي في ماكس، في ماكس فوا شناهي؟ كونسونطراسيون اون سبسترا على كم بلس سبسترا، وهذه هي اللي تنسميوها ليكواسيون د ميكايليس. هذه هي ليكواسيون د ميكايليس.
اذا لا فيتيس انيسيال هاد الطريقه باش كنحسبها في ماكس فوا كونسونطراسيون اون سبسترا على كا ام بلس سبسترا. اذا هذه هي ليكواسيون دو ميكايليس مينتين. سي بون. اذا الا طلبت منك في شي اكزرسيس كيفاش تحسب ليا كا ام اكسيتيرا، هاد الطريقه كيفاش كنحسبوها. اذا الله يرضي عليك المهم عندنا ليسونسيال ها لا فيتيس انيسيال باش حسبناها مزيان. كا ام اشنو قلنا على كا ام شنو هي؟ راه هي الكونسونطراسيون كيف قلنا قبيله ديال او مضروبه في الكونسونطراسيون ديال اس على الكونسونطراسيون ديال او اس، اللي هي نفس الطريقه اللي هي اش قلنا هي ك موان 1 بلس ك بلس 2 على ك بلس 1. سي بون. هي لا كونستانت دو ديسوسياسيون. مزيان واضح. عطيني دابا في ماكس. في ماكس بارفوا كنطلب منك في لي زيكزارسيس حسب ليا في ماكس. اذا لا طلبش منك في شي اكزارسيس كالكولي في ماكس، راه هي هاد ك بلس 2 فوا او توتال. ها هي ك بلس 2 فوا او توتال سواء في الكونسونطراسيون توتال. راه سواء نكتب لك اونزيم توتال ولا نكتب او زيرو، راه هي نفسها بحال بحال. شحال زدتي شحال درتي في الاول ديال لونزيم راه هي او توتال. بارفوا هاد ك بلس 2 ما كنعطيوهاش ك بلس 2، كتولي عندها واحد السميه اخرى كتسمى لا كونستانت كاتاليتيك. كاتاليتيك لا كونستانت كاتاليتيك، يعني كيولي الرمز ديالها على هاد الشكل ك كاتاليتيك. كاتاليتيك علاش؟ راه حيت هنا هاد الكونستانت ديال الفيتيس ديال الكاتاليز، يعني هاد لونزيم غيكاتاليزي واحد لا رياكسيون دي سبسترا باش يعطينا برودوي. داكشي علاش سميناها كونستانت كاتاليتيك. اذا في ماكس غتولي على هاد الشكل هذا. في ماكس كتساوي ك كاتاليتيك مضروبه في او توتال. ها سي بون. ك كاتاليتيك في او توتال ها هي كا ام. سي بون. ها هي كا ام. اذا الا طلبت منك في شي اكزرسيس كالكولي لا كونستانت كاتاليتيك، ها هي من هاد العلاقه غتكون ديجا عندك عارف في ماكس. غنشوفوا الطريقه عارف في ماكس او توتال راه كتعطى. راه كنقول لك شحال عندنا ديال لونزيم في التوتال. مثلا عندنا 50 ميكروغرام باغ لتر اي حاجه، يعني كتعطى. نشد هادي نجيب هادي هنا غتولي في ماكس على او توتال. نحسب ك كاتاليتيك. كيستيون ديالي هاد ك كاتاليتيك اشنا هي لونيتي ديالها؟ انا ما عارفش. ساهله ندير راسي انا ما عارفش. فيتيس ملي كنقول لك فيتيس حنا شنو كندرسو؟ كونسونطراسيون. من الصباح وانا كنقول لك كونسونطراسيون بارابور لو طون. اذا الا درتي هنايا ها هي ك كاتاليتيك شنو تتساوي؟ ها هي من هاد العلاقه هي في ماكس على اش على او توتال او بيان او زيرو. مزيان. في لا فيتيس كونسونطراسيون بار لو طون مولير مثلا بار لو طون. هاي بار لو طون ما عرفتش مينوت مولير بار مينوت بار سكوند ما عرفتش. او توتال كونسونطراسيون. هاي كونسونطراسيون. ملي كنقول لك كونسونطراسيون مثلا المولير، الا مشى المولير مع المولير اش غتبقى؟ واحد على لو طون. ملي كنقول لك واحد على لو طون يعني هادي باش بلو طون موان زان. طلبت منك تكالكولي بالسكوند تكالكولي بالمينوت، داكشي اللي طلبت منك كتحطو هنايا. مثلا طلبت منك تكالكولي بالسكوند، مثلا انت عندك لا فيتيس. ها انت باش تفهمني عطيتك لا فيتيس مثلا مولير بارابور بار مينوت. هاي بار مينوت يعني مثلا 25 مولير بار مينوت. سير عطيتك مثلا او توتال مثلا 40 مولير مثلا. سي بون. الوغ ولا نقولوا مثلا 10 مولير ولا شي حاجه بحال هكا ما علينا. الوغ انت غادي تحسب. انت حسبتي غتدخل هادشي ام مع ام غتبقى بالمينوت. مينوت موان زان. سي بون. هاي غتخرج لك بالمينوت موان زان. سي بون. انا طلبت منك تكالكولي بالسكوند موان زان. العدد اللي غيخرج هنا من المينوت للسكوند ضرب في 60. سهله. دونك هادشي غادي نشوفو ابخي. اذا هادي لونيتي ديالها بلو طون موان زان. سي بون. اذا هاد الغولاسيون عقل عليها مزيان. سي بون. اذا عقل عليها مزيان. اذا لو بغيتي كونستانت كاتاليتيك ها هي. سي بون. بالنسبه لكا ال كاين بزاف ديال لي زيكسبريسيون باش نجبدها. كاين هاد الطريقه
كاين هاد الطريقه، كاين 4 دي. عقلتي 4 دي في الريبريزونطاسيون دي سكاتشر، كندير لا كوب نجبد كا ا وندير المقلوب، هي 4 دي. ها هي نفسها، يعني سهله، سي بون، هي نفس الطريقه، خدم معايا غير الدماغ. اذا كا ام نقدر نجبدها ب 4 دي، نقدر نجبدها بهادي، نقدر نجبدها بهاد العلاقه. ها هي هاد العلاقه، لا فيتيس انيسيال في ماكس اس كا ام بلس اس، نجبدها بهاد العلاقه هادي، سي بون. حنا غنشوفو الطريقه. الوغ دابا في لي زيكزارسيس كيفاش كيتعطاني هادشي. دونك في لي زيكزارسيس كيفاش يقدر يتعطاني هادشي. الوغ تبع معايا، كنقدر نعطيك طابلو بحال هاد الشكل هذا، بحال هكا، سي بون. دونك عندنا رياكسيون شيميك، مزيان. في ماكس est une constante، يعني ملي كنقول لك وصلنا لواحد لو ماكسيموم يعني راه كونستانت، مزيان. كا ام راه قلنا كونستانت دو ديسوسياسيون، كا ام راه سي اون كونستانت. ها انت عندنا المولير، هادي كون او فوا اس على او اس، كونسونطراسيون فوا كونسونطراسيون على كونسونطراسيون، مولير مع المولير كتبقى مولير، يعني هادي كونستانت، يعني كنحسبوها، مزيان. اذا اش بقى لنا السبسترا ولا فيتيس انيسيال. في نظركم السبسترا واش فاريابل او بيان كونستانت؟ راه كنقول لك او ميم طون محدو غادي كيتزاد لو طون، السبسترا كتكونسوما، السبسترا كتكونسوما وكل مره كتولي في كونسونطراسيون. مثلا كانت 50 شويه ولات 40 شويه ولات 30 شويه ولات 20 غادي وكتكونسوما، يعني فاريابل. بالنسبه لا فيتيس انيسيال واش كونستانت ولا فاريابل؟ سي نورمال فاريابل. علاش؟ حيت قد ما كيتزاد لو طون كيتفاريا السبسترا، كتكون عندي لاباريسيون ديال البرودوي، يعني لا فيتيس الا بقيت نحسبها اشاك فوا راه ما غاتكونش كونستونت، كل مره غادا وتتزاد ولا غادا وتتنقص على حساب لا رياكسيون. اذا هنا لي دو فاريابل اللي غادي نعطيك راه هما فيتيس انيسيال اون فونكسيون ديال لا كونسونطراسيون اون سبسترا، سي بون. كنعطيك بحال هكذا وتنقول لك كل مره الكونسونطراسيون ديال السبسترا ها شحال عندي ديال لا فيتيس، ها شحال مثلا عندي كونسونطراسيون ديال السبسترا ها شحال لا فيتيس باش يتكونسوم. وكنقول لك عطيني لا ريبريزونطاسيون غرافيك حنا غادي نشوفوها. كنقول لك كالكولي مثلا في ماكس، كالكولي كا ام، جبد لي كونستانت كاتاليتيك، جبد اون بريزونس ديال انيبيتور، هادشي كله غادي نشوفوه ابري، سي بون. دابا بقات لينا نونسيون ديال هاد كا ام. الوغ تبع معايا كيف قلنا في ماكس كاتاليتيك فوا او توتال، يعني لا توتاليتي ديال لونزيم، هادشي ديجا شرحناه، هادي ديجا شرحناها. دابا كا ام، شوف معايا كا ام. دونك كا ام شنو خصني نكون عارف؟ دونك كا ام دونك كا ام شنو كتعني؟ سي لا كونستانت، سي لا كونستانت، لا كونستانت دو ديسوسياسيون، dissociation du complexe ES. Km هي 4 دي، يعني constante de dissociation. C'est bon؟ اشنو تتساوي عاوتاني؟ سي لا concentration، concentration، concentration en substrat pour laquelle on obtient VI est égal à Vmax sur 2. غادي نشرحوها. دونك هاد كا ام راه سي اون كونسونطراسيون، هانت كونسونطراسيون فوا كونسونطراسيون على كونسونطراسيون، سامبليفيت كتبقى بالمولير، راه سي اون كونسونطراسيون، سي بون. اذا كا ام ما هي الا كونسونطراسيون ديال ديال السبسترا. دابا ها انت ملي كنكونوا غاديين في لا رياكسيون، ملي كتولي عندي لا فيتيس ماكسيمال لا قسمناها على جوج، يعني كتكون عندي واحد الكونسونطراسيون ديال السبسترا في الميليو، هذيك الكونسونطراسيون ديال السبسترا راه هي كا ام، سي بون. حنا غادي نشرحوها في لاكو، حنا غادي نشرحوها. وهنا هاد كا ام traduit l'affinité de l'enzyme, pour son substrat, pour son substrat. يعني كيفاش؟ دابا قلنا بلي كا ام راه هي 4 دي،
يعني كونستون دو ديسوسياسيون. ملي كنقول كونستون دو ديسوسياسيون يعني قد ما كتكون لا ديسوسياسيون ديال لونزيم مع ديال لو كومبلكس انزيم سبسترا، دليل على ان لونزيم ما عندوش واحد لافينيتي كبيره على بور سون سبسترا. يعني الا كانت مثلا الا كانت لافينيتي ديال هاد لونزيم مع هاد السبسترا عندهم واحد لافينيتي كبيره، يعني غتكون لا ليزون، يعني ما غتكونش عندي ديسوسياسيون رابيد. مي الا كانت عندي اون فوا كي se lier et il se lier après dissocier يعني دغيا رابيدمون، يعني راه ما عنديش واحد لافينيتي كبيره ديال هاد لونزيم بور لو سبسترا. اذا هنايا كنقول بلي كا ام الا كانت كبيره، يعني اش كنقصد قلنا بكا ام؟ راه هي كونستون دو ديسوسياسيون. يعني ملي كنقول كا ام كبيره يعني لا ديسوسياسيون طالعه. الا كانت لا ديسوسياسيون طالعه سينيفي كو لافينيتي اشنو كتكون؟ هابطه. دونك الا كانت كا ام طالعه لافينيتي هابطه. مزيان. اذا هنايا ديمونطرينا على ليكواسيون دو ميكايليس. الوغ ليكواسيون دو ميكايليس خصك تكون عارفها، غنخدمو بها بزاف في لي زيكزارسيس. الوغ لوبجيكتيف من هادشي كامل شنو هو؟ تعرف ديمونطري ليا على ليكواسيون دو ميكايليس. هاي ميكايليس مانتين هاد ليكواسيون تعرف لي زيتاب. منين مشينا فيتاس اسوسياسيون فيتاس دو ديسوسياسيون، غادي كنعوض او توتال، غادي كنعوض كندير او اس في طرف او توتال في طرف، كنضرب في الاخر في كا بلس 2 كا بلس 2 وكنحسب كنلقى و ابخي كنلقى في اي بدلاله في ماكس اكسيتيرا. سي بون تكون عارف كا ام اشنو هي. هادشي تقدر تلقاه في كي سي ام. اذا هنا تكون عارف كا ام شناهي. هادي مازال غادي نشوفوها في الريبريزونطاسيون غرافيك. تكون عارف لي في ماكس ليكسبرسيون ديال في ماكس. الا شنو كنقصدو بفي ماكس سي بون. الوغ في ماكس كا كاتاليتيك فوا او توتال. سوا نقول او توتال قلنا ولا نقول او زيرو. دونك راه في هاد او زيرو كتعطى كنقول لك شحال عندي ديال او توتال. في ماكس كنجبدوها من لاكور ولا الحساب حنا غادي نشوفو. كتبقى لنا كونستونت كاتاليتيك كنقول لك كالكوليها العلاقه، كدير هذا على هذا كتحسب كاتاليتيك. سي بون. دابا شنو بقى لينا؟ غادي نشوفو لي ريبريزونطاسيون غرافيك ان شاء الله.